حضرتك لو عقدك قانون قديم يبقى الأصل إنك قاعد في إيجار مش تمليك. العين بتاعت حضرتك دي لو هلكت حضرتك مالكش أي نسبة في الأرض. يعني عقدك بينتهي بهلاك العين اللي حضرتك قاعد فيها. فمن مصلحة أي مالك مؤجر إيجار قديم إنه يهد العين أو يستفاد من قرار الهدم اللي بيطلعه علشان ياخد منك العين دي. فالأصل في الموضوع ده لما المالك بيحب يعمل هذا الموضوع بيخيرك، يا إما بيديك مبلغ تعويض تجيب بيه شقة بره، أو بيديك شقة مكان الشقة اللي حضرتك قاعد فيها. وغالبا العرف ماشي إنك بتاخد شقة تمليك مكان. فخد بالك لو في أي مشكلة أو شروخات في العين ما تروحش تقول للمالك تعالى صلح لي، لا، حضرتك صلح. لأن العين كل ما الضرر بيزيد فيها كل ما نسبة خسارتك للعين بتزيد. خد بالك من المعلومة دي لأنها معلومة مهمة جدا. كل ما نسبة ضرر العين بتزيد كل ما نسبة المالك في الاستحواذ وإنه ياخد منك هذه العين بتزيد برضه. فلو حصل أي ضرر في العين بادر أنت بنفسك وبسرعة بتصليح وترميم الأجزاء اللي موجودة، خاصة لو أنت إيجار قديم، علشان لو وقع أو هلك جزء منه أو كله حضرتك مش هتقدر تستفيد من هذا العقد، وبيسقط هذا العقد وبينتهي بانتهاء أو هلاك العين. خد بالك من الأمر المهم ده، وحبيت ألفت نظر حضرتك ليه، وشكرا جزيلا.